نشوفو دابا l'exercice 3. Donc l'énoncé de l'exercice 3 قالك on utilise des boucles et même des boucles imbriquées cette fois pour dessiner des figures géométriques. Donc tout simplement donc يعني هاد les exercices اللي بدينا كنشوفوهم في à partir من هاد travaux pratiques 3 يعني كاملين عندهم علاقة بلي بوكل عندهم علاقة باش البوكل اكزاكتومون البوكل اللي هي بوكل فور سي بون. طبعا كتبقى واحد الحاجة اللي بلوز امبورطون حيتاش اشاك فوا كنكون باغ اكزومبل باغي ندير واحد تيست باغي ندير واحد نافيشي واحد الريزولطا اللي تكون دو كون كونتيتي ولا شي حاجه بحال هكا فطبعا راه خاصني نعتمد على ياش على بوكل لان البوكل هي اللي غادي تنفعني. دونك اللي ملاحظ هنايا هما انهم في لونسي ديال ليكزارسيس 3 طلبوا منا ان نديرو لافيشاج ديال واحد الفيغور جيوميتريك بهاد الطريقه هادي كما عطاونا. دونك هداك الشيء اللي كنا درناه في الحصه اللي فاتت ماشي يعني في ليكزارسيس اللي فات عفوا يعني في ليكزارسيس 2 يلاه قديت نافيشي به جوستومون هاد لا لين هذا يعني افيشي جوستومون لين واحد. الا كنت باغي نافيشي 10 ديال لي لين فممكن تقول لي نعاود لا بوكل فور باغ اكزومبل 10 ديال المرات. المهم انا نحبس جوستومون واحد 5 وغادي نلقى بانني قديت نافيشي 5 ديال لي لين اخرين سي بون مزيان. ولكن ما يعني الريزولتا نتوما كما كتلاحظوا تافيشات بهاد الطريقه هادي حيتاش ممكن باغ اكزومبل يعني وهي دو بريفيرونس انا ككونساي من عندي شوف لينونسي ديال ليكزارسيس فهم شنو هو المتطلب من داك ليكزارسيس وقبل ما تشوف لا ريبونس سير دير واحد ليفور ونتا تيستي يعني لي كومبيتونس ديالك واش بديتي كديفلوبا واش كتفهم كل حاجه علاش كنستعملوها وامتى كنستعملوها وشنو هي الوظيفه ديالها اكسيتيرا. يعني دو بريفيرونس هادشي هذا اللي نورمالمون خاصنا نديرو نفهمو لينونسي ديال واحد ليكزارسيس ونمشيو حنايا نديرو واحد ليفور ونشوفوا واش غادي نقدو نلقاو سوليسيون ولا لا. دابا قلنا لنفترض ان شي واحد فيكم جا قال نقد نافيشي داك البوكل 10 ديال المرات. الا افيشيتي البوكل 10 ديال المرات شنو غادي تعطيك؟ هادشي اللي غادي تعطيك وغادي تقول لي انت راك تما حاط لين واحد ها هو هذا هادشي علاش افيشات لك الريزولطا كامله في لين واحد. يعني ممكن تافيشي نتايا 10 ديال ليلين مزيان اسيدي صحيح ممكن افيشيو 10 ديال ليلين وهادوك العشرة ديال ليلين مالهم هما اللي غادي يعطيوني كل حاجه في المكان ديالها. يعني لا لين الاول فيه 10 ديال لي فيغور لا لين الثاني فيه 10 ديال لي فيغور وفي التالي نخرج لهاش هاد النتيجه هادي. فهاد النتيجه هادي كتكون من 10 ديال لي لين او ميم طون 10 ديال لي سيلول. ها اللين الاول واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 ولي سيلول طبعا حتى هما 10 واحد جوج ثلاثة ربعة 5 6 7 8 9 10 صافي. دونك شنو غادي ندير خاصني دونك اول حاجه شنو درت واحد البوكل اللي قديت نافيشي بها واحد العدد ديال لي سيلول. دابا غادي ندير واحد البوكل اللي نقد نافيشي بها واحد العدد ديال لي لين. هادشي هذا اللي غادي ندير. دونك نحيد اول حاجه التائر من هنا نحيدو طبعا التائر ديالنا هادي من هنا دونك نقدمو هادشي هذا واحد شويه. دونك فوالا هنا غادي ندير document point right كيف حال هكا وهنا غادي نحط تائر ديالي هنا غادي نحط تائر ديالي لا بوليس تائر طبعا. دونك ديك الانجل براكيت ما عنديش انا في الكلافي ديالي هداك الشيء كندير شاك فوا نكوبيهم ونعاود نكوليهم. دونك هكا تائر غادي تكون سلاش تائر ساوا. دونك هنا غادي نحط هاد البوكل هادي. دونك هنا غادي نحط هاد البوكل هادي ساوا. من بعد خاصني نصوب انا دوطخ بوكل اللي شنو جا دير اللي كتافيشي ليا شنو كتافيشي ليا واحد العدد ديال لي لين. دابا هاد البوكل هادي يلاه كتافيشي ليا واحد العدد ديال لي سيلول يلاه كتافيشي ليا واحد العدد ديال لي سيلول او بيان لي كولون. دابا انا خاصني ندير دوطخ بوكل اللي تكون شنو جا دير تافيشي ليا واحد العدد ديالاش ديال لي لين. دونك كما العاده فور دونك هاد المره هادي ندير باغ اكزومبل هنايا
var جي كيبقى فقط متغير، ونحط نفس الكونديسيون اللي عندي هنايا. دونك جي كتساوي زيرو. طبعا جي ديالنا خاصها تكون اصغر من 10 لانني انا باغي نافيشي جوستومون 10 ديال الليلين. وفاش كنجي كنقولو في لا كونديسيون خاص جي تكون اصغر من 10، علاش؟ حيتاش بديت هنايا بزيرو، يعني الا حسبتو من زيرو حتى ل 10 غادي تلقاو عندكم 11 رقم. حنا بغينا نافيشيو غير 10 ديال الليلين، على داكشي كنقولو جي خاصها تكون ستريكتومون انفيريور ا 10، يعني انفيريور ستريكتومون على ياش؟ على 10. يعني اصغر قطعا خاصنا جي ديالنا اللي غادي نعتمدو عليها باش نقدو نافيشيو واحد العدد ديال الليلين خاصها تكون اصغر من 10. اما كون كنت داير هنايا واحد، ديك الساعات خاصني نقولو جي مالها اصغر من او يساوي 10، ولكن نديرو جوستومون زيرو بحال بحال. نتاو لي شوا ديالك. هنا طبعا خاصك دير جي بلس بلس. دونك نديرو اونجستري. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا هذا هو اللي كيمثل ليا لا لين. دونك غادي افيشي ليا لا لين الاول فيه واحد العشرة ديال لي سيلول، من بعد غادي افيشي ليا لا لين الثاني فيه 10 ديال لي سيلول، اكسيتيرا. دونك نرجعو لاباج ديالنا ونديرو اكتواليزي. وكما كتلاحظوا حنايا افيشينا داكشي اللي طلبوه منا هما في لينونسي ديال ليكزارسيس. دونك ها واحد، ها جوج، ثلاثة، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. أجي نشوفو العدد ديال الليلين. ها لا لين الأول، الثاني، الثالث، الرابع، 5، 6، 7، 8، 9، 10. دونك داكشي اللي طلبوه منا هما في لينونسي ديال ليكزارسيس حنا جاوبنا عليه. أول حاجة درنا واحد البوكل اللي غادي تافيشي لينا واحد العدد ديال الليلين. داك العدد ديال الليلين راه حنايا اللي حددناه بيدينا، ها هو هذا أصغر من 10. كون قلتيلو أصغر من 20 غادي تافيشي لك 20 لين. حنا احترمنا جوستومون داكشي اللي طلبوه منا في لينونسي ديال ليكزارسيس. دونك حطينا واحد البوكل. هاديك البوكل شنو تدير؟ تافيشي ليا واحد العدد ديال ليلين. من بعد حطيت دوطخ بوكل اللي تكون كتافيشي ليا شنو؟ كتافيشي ليا واحد العدد ديال لي سيلول في وسط كل لين. كل لين راه هو كيتكون من 10 ديال لي سيلول. على داكشي حطيت هنايا بوكل اللي غادي تمكنني باش نقد نافيشي واحد العدد ديالاش، واحد العدد ديال لي كولون. دونك هذا هو السكريبت. ونشوفو دابا ليكزارسيس سويفونت. دونك ليكزارسيس 4. دونك كما العادة قالك on utilise des boucles et même des boucles imbriquées cette fois pour afficher des images ou bien des icônes. دونك هانتوما كما كتلاحظوا يعني قالك هاد المرة هادي بالاعتماد على واحد لا بوكل بغينا نديرو لافيشاج ديالاش ديال دي زايكون او بيان دي زيماج. دونك هاد ليكزارسيس هذا راه كيف حالو كيف حال ليكزارسيس اللي كان من قبل. من قبل قالك بغينا نديرو لافيشاج دي فيغور جيومتريك، اما دالك دابا بغينا نديرو لافيشاج ديالاش ديال دي زيماج. دونك نقلبو على شي ايماج باغ اكزومبل، ولا نديرو شي ايكون باش تجي داكشي يعني ايكون مثلا بي ان جي. طبعا ايكون عبارة على ايماج. دونك نشوفو شي ايكون. شوفو هاد الايكون هادي مثلا. فوالا دونك اجي نعتمدو على هاد الايكون هادي. دونك نعطيها مثلا السمية ديال ايماج. دونك غادي نجي غير لهنايا. دونك هاد شو سميتو هاد السكريبت او بيان هاد البروغرام هذا اللي صوبناه في ليكزارسيس 3 هو اللي غادي نعتمد عليه في ليكزارسيس 4. غادي نبدل حاجة وحدة اللي كتمثل ليا لافيشاج. دونك انا فاش كنت باغي نافيشي كنت كنحط جوستومون واحد الفيغور جيومتريك اللي هو هذا. مي هاد المرة هادي ما غاديش نحطو هاد الفيغور جيومتريك، غادي نحطو لا باليس ديالنا اللي هي ايماج باش نقدو نافيشيو شنو لي زايكون ولا لي زيماج اللي طلبوهم منا. دونك خاصني نحط اي ام جي طبعا لاتريبيو سورس، ونحط هنا السورس ديالي. دونك قلت ايماج بوان بي ان جي. ونوبليي با انكم هنا خاصكم ديرو شنو؟ خاصكم ديرو جوستومون كوت وحده، ان سول كوتاسيون، حيتاش من قبل كان عندكم دوبل كوت. ها هي هادي هنا كانوا عندنا دوبل كوت، يعني هنا خاصني نحط كوت وحده باش ما يخلقلناش واحد المشكل.
صافي. دونك شنو غادي نديرو من بعد؟ نعطيوها واحد الويد، مثلا نعطيوها واحد 40 بيكسل. طبعا نوبليي با ان هنايا خاصنا نحطو كود وحده، مولف كنخدم دوبل كود على داكشي تا كنحطها عاد كنتابع. دونك اونجستري ونرجعو لاباج ديالنا ونديرو اكتواليزي. دونك داك الويد جا كبير، دونك نزيدو نصغرو، دونك نعطيو هنايا 20 بيكسل اكتواليزي سي بون. دونك هانتوما كما كتلاحظوا يعني طلبوا منا اننا نديرو لافيشاج ديال دي زيماج، وانتم كما كتلاحظوا راني افيشيت واحد العدد ديال لي زيماج. دونك الحاجه اللي درت هي انني بدلت جوستومون داك الفيغور جيومتريك باش بلا باليز ايماج باش قديت نافيشي هاد لي زيماج هادو بالطريقه اللي طلبوها منا. اجي مثلا نشوفو يعني بالضبط شحال من ايماج هما افيشاو في لالين وفي الكولون. دونك عندهم لالين الاول واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة صامغ. دونك حتى حنايا راه عندنا 10 ديال ليلين، ها واحد ها جوج ها ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود 10 صامغ. ونشوفو دابا العدد ديال لي سيلول، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة سي بون. دونك حتى حنايا عندنا 10 ديال لي سيلول. دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة. دابا لنفترض مثلا أنني باغي نافيشي 15 سيلول يعني 15 كولون ونخلي 10 ديال ليلين. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نجي جوستومون موديفي غير في لابوكل اللي عندها علاقة عندها علاقة بلي كولون. اصلا هانتوما شوف تيلا ما تضحكش ليكم الفكره. البوكل الاولى شنو كدير، البوكل الثانيه شنو كدير. شوف شنو هو ليليمون او بيان شنو هو السكريبت اللي كاين في وسط داك البوكل. هذه هي الحاجه اللي اعتمد عليها. شوف شنو هو السكريبت اللي كاين في وسط داك البوكل. دابا عندي البوكل الاولى هي هادي، اوتوماتيكمون كنلقى فيها هاد لي دوني هادو. فرا اول حاجه عندي هي هاد تي ار. وحنا شنو عارفين تي ار كتمثل ليا لا لين. يعني هادشي هذا اللي عندي هنايا هو اللي غادي يتافيشي ليا فين في لا لين الاول. عاوتاني غيكون عندي لا لين الثاني عادي يتافيشي هادشي اكسيتيرا. وبالنسبه لابوكل الثانيه فرا عندي جوستومون فيها هاد لابوليس تي دي. قلنا تي دي هي اللي كتمثل لي سيلول او بيان لي كولون. دابا قلنا لنفترض انني باغي نافيشي 15 الكولون و 10 لي سيلول. غنجي جوستومون لهنا ونقول له اصغر من 15 ونجي لا. هادي قلنا ديال لي لين يعني خاصنا لي كولون، يعني هنا فين خصك دير 15 اونجستري وتجي لهنا ودير اكتواليزي. دونك شنو غادي تلقى بان مازال عندك 10 ديال لي لين اما لي سيلول عندك 15. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود 10 11 12 13 14 15 ليلين غير 10. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود 10 سي بون. دونك نشوفو دابا شنو هو ليكزارسيس سويفون. دونك ليكزارسيس 5 دونك قالك on utilise des boucles et même des boucles imbriquées cette fois pour dessiner des figures géométriques. دونك اللي ملاحظ هنايا هما انه يعني عطاونا نافيشيو واحد ريزولتا اللي تكون فحال هادشي هذا. دونك عندي لا لين الاولى فيها من واحد جوسكا 10 يعني كتوقع لانكريمونطاسيون جوستومون باغ ان. نتوما كما كتلاحظوا عندي واحد جوج ثلاثة أربعة يعني كنزيدو برقم واحد. من بعد عندي جوج ربعة ستة يعني كنزيدو برقم جوج يعني في الاول كيكون عندي جوج كنزيد عليها جوج كتولي ربعة كنزيد عليها جوج كتولي ستة. في لالين الثالث كتكون عندي ثلاثة كنزيد بثلاثة يعني ثلاثة زائد ثلاثة عطاتني ستة ستة زائد ثلاثة عطاتني تسعود تسعود زائد ثلاثة عطاتني 12. في لالين الرابعة كنزيدو بشحال كنزيدو بربعة. الخامس بخمسة السادس بستة جوسكا 10 كنبقاو كنزيدو باش ب10. دونك 10 20 30 اكسيتيرا. يعني دابا حنايا خاصنا نفكرو فشي سكريبت ولا شي بروغرام اللي نقدو نافيشيو به هاد الريزولطا هادي اللي هما عطاونا. دونك شنو غادي نديرو؟ دونك طبعا نحيد داكشي نخلي جوستومون هادي. دونك اول حاجه نديسيني شي طابلو. دونك دوكيمنت بوينت رايت غيكونوا عندي طبعا شي جوج ديال لي بوكل. لا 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 لا.
دونك هنايا مثلا سلاش تيبل، دونك حطيت لابوليس تيبل سلاش تيبل عن طريق جافا سكريبت، يعني خاصني اوبليغاتوارمون نعتمد على لانستركسيون دافيشاج لي دوكيمنت رايت. من بعد غادي نحط مثلا خاصني يعني اوبليغاتوارمون ندير واحد البوكل، هذيك البوكل هي اللي غادي نافيشي بها واحد العدد ديال لي لين. دونك مثلا var جي كتساوي شحال؟ كتساوي زيرو مثلا، والجي ديالنا طبعا خاصها تكون اصغر من 10. جي بلس بلس. دونك هنا غادي نحط واحد لانستركسيون دافيشاج لي دوكيمنت راسها بحال ليكزارسيس اللي فات، غير باش نعاودو ونعتلو عليه مزيان. دونك دوكيمنت رايت، هنا شنو غادي ندير؟ هنا غادي نحط لاباليز تي ار لان بها غادي نقد نافيشي واحد لا لين. دونك تي ار سلاش تي ار سي بون. وفي قلب لاباليز تي ار طبعا شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي تي دي. دونك دابا غادي ندير دوكيمنت بوينت رايت ديالاش ديال لاباليز تي دي. سي بون. دونك تي دي سلاش تي دي حتى نشوفو شنو هي الحاجه اللي نافيشي في قلب النهار. وطبعا ما خاصنيش ننسى، يعني خاصني اوبليغاتوارمون هنا ندير واحد البوكل اللي غادي نافيشي بها واحد العدد ديالاش ديال لي سيلول. وهادشي هذا نفسو كما شفنا في ليزيرسيس اللي فاتو. دونك فا اي مثلا كتساوي زيرو، اي خاصها تكون اصغر من 10، اي بلس بلس. صافي. دونك دابا اجي نشوف دابا لي نفترض. دونك هنا خاصني ندير هكا، هنا كونكاتيناسيون معاياش مع اي. دونك دابا لي نفترض انني جيت وافيشيت هاد الريزولتا هادي بهاد الطريقه هكا، جيت لهنا ودرت اكتواليزي. دونك لاحظوا معايا شنو كنلقى بانني كنبدا اول حاجه بزيرو عاد واحد عاد 9. يعني الحاجه اللي خاصني نفكر فيها في الاول هي انني هنايا خاصني نبدا باش برقم واحد، هنا نقول له اصغر من او يساوي 10 باش يبدا ليا باش بواحد. حنايا ديباسينا داك المشكل الاول. دونك ها انا افيشيت واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10. عاوتاني فاش رجعت لهنا لقيت عاوتاني التكرار، العملية ديالاش ديال التكرار. هنا راه ما خاصنيش نلقى واحد، هنا خاصني نلقى جوج، هنا ربعة، هنا ستة، عاوتاني هنا خاصني نلقى ثلاثة ستة تسعود اكسيتيرا. هنايا عاوتاني ربعة تمنية طناش اكسيتيرا انسي دو سويت. يعني هداك الشي اللي خاصني نلقى. الوغ لاحظوا معايا شنو غادي ندير. دونك نجي نديكلاغي شي فاريابل اخر بحال دابا var x مثلا. دونك var x مثلا كيساوي طبعا اي ديالي غادي نضربها فاش؟ غادي نضربها في العدد ديال لي لين، يعني العدد ديال لي كولون ضربناه في العدد ديال لي لين. وفي لافيشاج ديال الريزولتا غادي نافيشي اكس في بلاصة جي. ونرجع لاباج ديالي وندير اكتواليزي ونشوف الريزولتا اللي غادي نحصل عليها واش هي اللي كنقلب عليها ولا ماشي هي. دونك اللي ملاحظ هو انني فاش افيشيت واحد الريزولتا لقيتها تقريبا كيف حال هذيك اللي انا كنقلب عليها، وانما هما بداو لنا هنايا برقم زيرو، عاد من بعد افيشاو داكشي اللي كنقلبوا عليه. يعني كنقلبوا على واحد، على جوج، على ثلاثة، على ربعة،
هنا عاوتاني جوج، هنا ربعة ستة، هنا تلاتة ستة تسعود، ولكن هنا ما خصنا الزيرو، هنا خصنا من المفروض واحد باش لتحت نلقاو هنايا مية. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نجي غادي نحيد هاد الزيرو ونحط في بلاصتو واحد طبعا، وهنا نقولو أصغر من أو يساوي شنو؟ أصغر من أو يساوي 10 اكتواليزي. دونك اوتوماتيكمون غادي نوصل لداك الريزولطا اللي انا كنت كنقلب عليها. اون ميم طون غادي نكونو شفنا لا ريبونس ديال هاد لينونسي ديال ليكزارسيس. دونك بديت بواحد، جوج، تلاتة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، 10، جوج، ربعة، ستة، تلاتة، ستة، تسعود. دونك في شاك لين كتوقع عاوتاني واحد لانكريمونطاسيون بلا فالور ديالها. هنا عندي واحد بقينا كنزيدو بواحد، هنا عندي جوج بقينا كنزيدو بجوج، هنا عندي تلاتة بقينا كنزيدو بتلاتة، هنا عندي ربعة بقينا كنزيدو بربعة، هنا عندي خمسة بقينا كنزيدو بخمسة، هنا كاينة ستة بقينا كنزيدو بستة، اكسيتيرا. يعني هانتوما كيما كتلاحظوا واحد جوج تلاتة، جوج ربعة ستة، تلاتة ستة تسعود. اجي نديرو جوستومون واحد لا كومباريزون بين هادشي اللي حنا حسبنا عليه وداكشي اللي هما طلبوه منا في لينونسي ديال هاد ليكزارسيس هذا. دونك اول حاجه هادشي ما تيبانش، دونك نزوميو شي شويه. لعل وعسى هادشي هذا يبان. دونك فين نلقاوه دابا؟ دونك هو هذا سامارش. دونك هانتوما عندي رقم واحد جوج تلاتة حتى 10، ها هي هادي. ممكن نجي عرفتي شنو، هاد البوردور هذا ما نعطيهش انا كاع، نحيدو باش يجيني كيما عطاوني هما اونغيستري. رجع ودير اكتواليزي، ها انا حيدتو سي بون. دونك كيما هما افيشاو الريزولتا ديالهم حتى حنا افيشيناه. دونك رقم واحد راه نفس يعني نفس داكشي اللي هما عندهم عندنا حنا. دونك اجي نشوفو اخر سطر، 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 10 20. دونك هادشي صحيح. نمشيو لرقم خمسة، 5 10 15 20 يعني كتوقع لنا انكريمونطاسيون بخمسة، 5 10 15 20 اكسيتيرا. دونك الا درنا كومباريزون بين داكشي اللي طلبوه هما في لينونسي ديال ليكزارسيس وهادشي هذا اللي حنا صوبناه، فحنايا غادي نحصلو على ياش؟ على نفس النتيجة. دونك نصاوب بعدا هاد لاباج هادي باش متبقاش هكا. دونك نخليوها بحال هكا. دونك هذا هو لينونسي ديال ليكزارسيس، جيسبر ان هادشي هذا يكون مفهوم. وطبعا هذا هو السكريبت اللي اعتمدنا عليه باش بدينا نافيشيو هذيك الريزولطا اللي حنايا كنقلبو عليهم. دونك واحد الحاجه اللي خاصكم تركزوا عليها واللي هي فاش كنكون باغي ندير لافيشاج ديال واحد لاباليس او بيان واحد ليليمون HTML عن طريق جافا سكريبت، فخاصني اوبليغاتوارمون نعتمد على شي انستركسيون ديال لافيشاج. حنا كنعتمدو على الانستركسيون اللي طبعا بوبولار واللي طبعا فامو واللي طبعا كيعتمد عليها كلش واللي هي داكمنت رايت. فطبعا كنحط الانستركسيون ديال لافيشاج ديالي ومن بعد نقد نحط داك لاباليس او بيان داك ليليمون شنو HTML. ما باش نجي مباشرة ونحط لاباليس تيل كيل HTML فراها ستريكتومون انتردي، لانك انت خدام في واحد لاباج او بيان خدام في واحد السكريبت اللي هو عباره على ايش؟ على واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون جافا سكريبت ماشي مارك اب لانجويج HTML. دونك خاصنا نحترمو جوستومون قواعد ديالنا. دونك هذا هو السكريبت اللي قلنا اعتمدنا عليه باش قدينا نافيشيو هاد الريزولتا هادي اللي طلبوها منا في لينونسي ديالاش ديال ليكزارسيس. هاكون ما جيتش درت ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل هنايا وقلت له العدد ديال لي كولون او بيان لي سيلول ضربوا ليا في العدد ديال لي لين. ما كناش غادي نحصلوا على هاد الريزولتا هادي اللي طلبوها هما منا في لينونسي ديالاش ديال لي زيكزارسيس. يعني هادشي هذا يعني كيبقى يعني مجرد عمليات رياضية اللي طبعا صراحة هادشي هذا يعني افيك لو طون. يعني في البداية دونك في البداية شوف في البداية كيبان هادشي هذا قاصح وكيبقى يعني في المعتقد ديالك ان هاد لا بروغراماسيون نتا عمرك كتعلمها ولا بروغراماسيون ما دارتش ليا وبزاف ديال الحاجات يعني كيكون واحد الوهم. وانما بشي طابشي الوزو في صوني، يعني دقة دقة كما تيقولوا الواد كيحمل.
النهار الاول هادشي هذا تيكون يعني واحد شويه تيبان معقد، سورتو الناس اللي ما قارياش باغ اكزومبل الالغوريثم، ما قارياش لو لونغاج سي، يعني ما قارياش دوطخ لونغاج دو بروغراماسيون. اما الناس اللي ديجا قارات هاد لي لونغاج هادو فطبعا هادشي هذا غادي يجيها عادي جدا، لانها ديجا كتكون عارفه شنو هو المقصود بلا باليس فور. ملي كنقولوا فاريابل شنو هو المقصود به، فاش كنقولوا واحد البوكل شنو هي بوكل، فاش كنقولوا مثلا واحد لانستركسيون ولا واحد سكريبت ولا واحد البروغرام اللي غادي ابيشي لينا واحد الحاجه، فطبعا كتلقى يعني الميموار ديالو يعني الريزونمون ديالهم تبارك الله ديفلوبا. وكما قلت لكم دو طون بتيت ابتي لوازو في سوني، يعني تبقاو كتخدموا هاد لي زيكزارسيس اللي كنخدموا، وطبعا غادي تكون ان شاء الله واحد الريزولطا اللي كتبشر بالخير. دونك خاصنا نشوفو ليكزارسيس سويفون. دونك نتوما غادي يعني وقفوا هاد لابارتي من لا سيونس ونوطيو عندكم هاد السكريبت هذا، وطبعا الا كانت شي حاجه ما مفهوماش فيه نيزيتي با دو نو كونتاكتي. دونك خاصنا دابا نشوفو ليكزارسيس سويفون.